مرحبا بكم في على المكشوف، الحلقة 11 من فقرة السكوب. اتاشيفو سانتور، فأنتم في المكان الصحيح. كان تحب الحقيقة تسمع وتشوف اون اكسكلوزيفيتي في على المكشوف. ندخل طول دون لو فيف دو سوجي بملف التحكيم، أو بالأحرى العنصر القار في على المكشوف، بخبر أول يخص رضا فهمي المدير الإداري والمالي صلب الإدارة الوطنية للتحكيم، اللي صرح وقال ألا ليتر: نتحدى أي طرف يثبت أنه هناك حكم تونسي خذا فلوس، وهو ما يعني أنه رضا فهمي ينزه الحكام التوانسة ويعتبرهم أبرياء من كل الشبهات. خبرنا الثاني لليوم يخص جمال الحمودي، جاي في شكل اعترافات من هذا الأخير للمقربين منه، ويقول أنه ما قدموا للتحكيم جمال الحمودي سوف يجني ثمار الحكام التوانسة طيلة 10 سنوات القادمة. كونكلوزيون تاع الحديث هذا انه الحمودي ضميره مرتاح في خدمة التحكيم التونسي طيلة عهدته على رأس هذا القطاع. بالحديث على الحمودي، خبرنا الثالث في على المكشوف يقول أن الإدارة الوطنية للتحكيم قررت الاعتماد في الأيام الأخيرة على سياسة التعيينات السرية عبر الهاتف في بعض المباريات الحاسمة في رهانات الصعود أو النزول، وذلك تكريسا للعدل بين كل النوادي ولقطع الطريق أمام السماسرة وقطاع الطرق في عالم التحكيم التونسي. خبر على المكشوف الرابع هو خبر حصري وخاص ببرنامج ملعب النجوم، يفيد أنه الحكم الدولي السابق هيثم جيرات يتعافى من إصابته الخطيرة اللي أبعدته قرابة موسمين عن الميادين كحكم رئيسي، وسيعود بداية من أول جولة الموسم القادم كحكم رئيسي للساحة بعد خضوعه للاختبار البدني واجتيازه بنجاح. الخبر الخامس تكميلي للي قبله واللي يهم بدوره جيرات، اللي الإدارة الوطنية للتحكيم قررت رفع التجميد عليه كحكم فار في البطولة، وسوف يعود بداية من الجولة القادمة لمزاولة نشاطه كحكم فار. بهذا الخبر نسكر ملف التحكيم المعقد ونحكيه على تسريبات وصلتنا وتخص الرابطة، تنص انه وليد بن محمد رئيس الرابطة الوطنية المحترفة لكرة القدم مستاء من سياسة عمل اللجنة الوطنية للاستئناف التابعة للجامعة التونسية لكرة القدم بسبب بعض القرارات الأخيرة التي ساهمت في توتير الأجواء العامة في كرة القدم التونسية. نحلوا شابيتر الكلوب ونحبكم تركزوا مع هذا الخبر السابع اللي علمناه من مصادر قريبة من زياد الجزيري المدير الرياضي للمنتخب الوطني التونسي، مفاده انه هذا الاخير يرى نفسه لو كان من احباء الترجي الرياضي التونسي ويشتغل في النادي الى جانب الرئيس السيد حمدي المدب الذي اعتاد طيلة السنوات الاخيرة على توفير كل ممهدات النجاح لناديه، لتمكن الجزيري من توفير أفضل الانتدابات التي تجعل شيخ الأندية التونسية يتربع على عرش الكرة الإفريقية لسنوات طويلة. ميساج كلير إنات سورتو جا في وقته، خلاصته اللي الكل نتوانسة وسلوغون متاعو لا للتعصب بين الفرق. نواصل في أخبار الكلوب وفي متابعة للخبر الذي انفردنا به الأسبوع الفارط اللي يحكي على محاولة ابتزاز أحد أولياء اللاعبين في الرابطة المحترفة الأولى. اليوم باش نعطيكم بلوس دو ديتاي حول هذه الحادثة، أفادنا بها والد اللاعب المعني بالأمر شخصيا اللي وقعت عليه محاولة الابتزاز من طرف الرئيس الشرفي والفاعل في كواليس الفريق المقصود. جديد انه ولي اللعب بحوزته تسجيلات صوتية تثبت تورط هذا المسؤول الرياضي اللي قدمها لأحد عدول التنفيذ لمعاينتها. في نفس السياق نشير انه اللاعب محور القضية كان لاعب دولي في كل الاصناف الشابة وامكانياته الكروية تسمح له بالتألق دون وصاية من احد. خبرنا التاسع وقبل الأخير نسوقوه من مصدر مطلع على الأجواء العامة في جمعية مستقبل الرياضي بالقاسرين، تروي أنه رئيس الجمعية يعتزم مراسلة السيد الرئيس الجمهورية قيس سعيد بخصوص التحركات المشبوهة في الرابطة المحترفة الثانية. باش نختموا على المكشوف خبر شوكون للانترلوكوتور، يحكي انه مدير رياضي بفريق عريق من بطولة الرابطة المحترفة الثالثة مستوى أول قام بضبط 3 لاعبين من فريقه يستهلكوا في مادة مخدرة وبالتحديد مادة القنب الهندي داخل حجرات الملابس، فخيرهم بين فسخ عقودهم والتنازل على مستحقاتهم المالية أو أنه يقوم بتقديم قضية عدلية ضدهم. بعدما توفر دليل الإدانة فاختار هؤلاء اللاعبون المساكين تفعيل الاقتراح الأول والانسحاب في صمت.
كانت هذه على المكشوف لليوم، نتلقاو الأسبوع القادم في نفس الموعد ونفس البرنامج ملعب النجوم. إلى اللقاء.